بعد سلسلة من المعارك والأعمال القتالية المخططة بشكل دقيق والمنفذة بتعاون وتنسيق عال بين مختلف صنوف القوات، أنجزت تشكيلات من قواتنا المسلحة بالتعاون مع القوات الرديفة والحليفة عمليتها العسكرية، واستعادت السيطرة على جميع مدن وبلدات الغوطة الشرقية بريف دمشق كاملة، وهي حزرمة، النشابية، الصالحية، تل فرزات، حوش خرابو، بيت نايم، المحمدية، حوش القبيات، أفتريس، حوش البارودة، حوش الأشعري، أرض الباشا، حوش الظواهرة، الشيفونية، أرض العب، الريحان، حوش مباركة، أرض الأبرشية، أرض الزاوية، أرض الصفصافة، بيت سوا، مديرة، حمورية، مسرابة، حزة، سقبة، عين ترمى، جوبر، زملكة، عربين، حرستا. شخص خلال 7 سنوات كنت طالب بكالوريا، صارت المعارك كلياتها، بقى اضطريت انا انجبر انه صار بالداخل حكومة معارضة وائتلاف و و و و بقى شكلوا المدارس، صاروا في شيء اسمه بكالوريات الائتلاف. خضعوا تحت منا وقتها، وما حسنت، منعونا وقتها جيش الاسلام طلعه باتجاه دمشق، وقتها كنا على اساس نشتغل شهادات بكالوريا. بقى رجعنا نحن قدمنا عند الائتلاف وسويناها يعني بكالوريا ونجحنا فيها، جبت علامات الحمد لله. بقى وقت سويت الامر كلياته، سووا جامعات وسووا معاهد، بقى واخذنا الشهاده، وكان كنت خالص يعني منها وجهز اموري. ليش رايح؟ لكمل دراستي الصراحه، شهاده اولى، واطلع من جو الحرب اللي دا خلقنا منه، اغلب باتجاه تركيا. انا ما انا ضد الحرب، انا هلا ما حملت سلاح، صار لي 7 سنين ما حملت سلاح.